الو جورجي. ايوه انا بدك يعمل ملوخية، شو بهر؟ جيبوا ورق وقلم عجبه. افوكا وخوخ واكد ما بحرم حالي من شيء. اوه هاو تمطر عليه قنابل الرزق الوافر. بدي امي وراح اركض. لا انا بدي music كثير عالية لجن مزبوط. يوزو تيجي la vérité. وقع ما في عيب. او بطلع من الاستوديو هذا. خبروا انه بدها تكبر القصة. موتور اول، disjoncteur رابع. ثلاث سيارات. شلحك بالزلط يا هيدا حكي مع عادل كرم. يا جور حجيس. شاف طريق. الليلة 9:45 على ال MTV.